वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। هلا ساتشيب. ايوه مدير. كيف الحال يا ابوي؟ الحمد لله مدير. شنو نسوي الحين دوي؟ هذا كبسة. شلون دجاج. كبسة؟ ما شاء الله. دجاج كبسة. هذا حمار. هذا شوك مدير. احمر ايوه ها؟ احمر احمر. ما شاء الله ما شاء الله. دجاج كبسة ها؟ ايوه دجاج كبسة. ما شاء الله। তুমি তো মানে এখন পুরাই তাব্বা হ্যাঁ? ফেসবুকে তো দেখি মাশাআল্লাহ অনেক ছবি তোমার। انا طباخ. হ্যাঁ মাশাআল্লাহ انت মাশাআল্lah كلام طباخ. মাশাআল্lah। ما شاء الله ما شاء الله. انت كلام طباخ انا طباخ. والله انت طبا ما ثاني شاء الله. نفر انت كلام مجهود انت ما في طباخ. في انت كلام نظيف أنا كل طباخ. شيء كل شيء انت والله واجد جن لا انت. لا انا شوف شوف في شوف مدير شوف. شوف. هذا دجاج مانو. والله ما شاء الله ما والله شاء الله. دجاج. ايه دجاج واحد صح اكل والله مية مية. صح. لون واجد زين. والله مية مية. مرة عندي جد. نفر أكل. هذا واحد أكل واحد مرة أكل على طول أكل على طول أكل. ايوه ايوه صح. أيوة. مية مية. مية مية والله أوكي، مية مية. شكرا مدير.